مثل ما بتعرفوا نحن الوحيدين اللي مقاطعين بذبحة عربية. الكنزة هي رمز المقاطعة كمان. الكنزة مقطوعة. هلا نحن عاملين لكم العرض، مع كل صندوق كنزة بتاخدوه كولا او orange بيطلع لكم mug free، بتنقوا اللون اللي بدكم اياه. ال mug حقه 200,000 ليرة، عم نعطيكم mug 200,000 ليرة free مع كل صندوق كنزة كولا. مثل ما قلنا لكم مع كل صندوق كنزة mug حقه 200,000 ليرة. هلا كمان هيدي تشكيلة الألوان، نحن عاملين عرض مع كل ثلاث مجات بيطلع لكم mug ببلاش، واكيد فيكم تنقوا الالوان اللي بدكم اياها. عم نفرجيكم تشكيلة الالوان، كل ثلاث مجات بتشتروهم بيطلع لكم mug free من عند البزركان بس بذبحة عرمون. مشان الدليفري رقم التليفون 81 83.